دابا بقات غير المعالقه وكول. الله يعطيك الصحة. يا مرحبا بكم وليداتي والجيراني خويا. الله يكبر بك. هاي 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 الكيكات. ما كترخيص. الله يحفظك. بزاز مني العشرة الطويلة. الله يكبر بك اودي الشعيبيه. انا هادشي باش كتعجبيني. دابا انا من عندي مرا حارة، مرا حارة، ما كاينش. ضروري ضروري ولا بد. كيما نعاود لكم. ياك. دابا انا ملي غندير معاك 30 عام ديال الزواج ان شاء الله. اييه. بحول الله. زيدي. واش صيفطني للحج ولا غادي تتزوج؟ وانا ما نكذبش عليك. لان في الصراحة نجيك من الاخر. والله الا لا جيني من الاخر. شوفي والله ما نتزوج ولا القلب، اش غندير بالزواج ولا التخربيق؟ هاد الكريكيعات دابا ملي قلتي ما نتزوجش كنت غنخليهم تم جا ناكلو. اي. ولكن ملي قلتي هاد الهضرة والله تنحط لك هاد الكريكيعات. والله يا اختي. والتميرات والزبيبات. شوفي باش نجيك من الاخر. الشنايا اقسم لك بالله. ايوا دابا هادي غنمونطيوها. الله يجعل البركة. حنا دابا ماشي قال لك نهار قصعه ونهار يمشي يسعى. داكشي اللي كاين، بنادم يعيش مع الوقت. ايوا دابا هادي حتى هي غنمونطيوها. شوف راه الواقع هو كلشي، انسان يعيش الواقع. خلينا من داكشي الزواق ديال والو، ما نديرو به. ناس بسطاء الله يجعل البركة وعايشين بخير اللهم. اما هادشي ماشي كنديرو. بالنسبة للسؤال ديالك اللي سولتيني انا غنجاوبك جواب. وهكا الكريكيعه في الصراحة. بسم الله. يلا كول. بسم الله. شو الاخوان قالت القرقاعه، واش هذا اخوان لوزه؟ ما هي لوزه؟ ما هي ربع لوزه؟ ما هي؟ بسم الله. وشوف دابا واخا هكاك عطيتك دابا وكاك وغارت البنية قالت لي عطيتي على الباطو، انا اختي بابا كان ضارب معايا الطريق. وداكشي اللي كاين. بسم الله. انت راه غتقراي وغتزيدي بحالاتك. بقى ليا العجاج. والله الا البنية تشوف بنيات حق الله عمارة الدار. صراحة الله هاد الايامات كانت واحد البنية تزوجات بنت الجيران وفي الصراحة بقات فينا والله امها كتبكي عليها بواحد البكا اللي مشاد. صراحة بقات فيا، يعني كنقولوا حنا كما تنقولوا المراة زريعه البلاد كما مشات كتعطي. الحمد لله. هي كتكون في دار والديها، كيكون والديها فرحان بها وداك الشيء، ولكن ملي كتمشي كتخلي واحد البلاصة اللي كبيرة عند با وعند امها. الحمد لله. والله يخليكم والديكم. ودابا راه غندوزو الفترة. هما البنيات المهم بصفة عامة، هما البنيات سبحان الله العظيم فيهم الاجر. هاك خويا غنخدمك قاعد تشد معاك حتى هادشي. هما بالنسبة للبنيات راه فيهم الاجر. ياك صراحة. سير خويا تصحى. سلام الى جا سيدنا محمد. بسم الله. هاي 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 ولا وحده. اخوان اليوم الشعيبيه كيفتني قالت لي اجي نشوف، قالت لي غنكلفك انك تعمر ليا وما دير حتى نقطة. شوفي انا غادي نعمر، ما ديش عليا الوسخ ضروري منه. ياك. المهم هي المشاركة. ولا عاوتاني لا الويله ممنوع. المهم هي نعاونوك وصافي. تعاونين راه تا هو عندو نظام، بغيت تبدا حمد الوالدين دابا تيقول لك عندو كود. ها هي. يا سلام يا سلام يا سلام. الله على صوت الله. حسوه حسوه الخوت. انت دابا عمرتي وكتقول لي السلام. ما ديرش علينا الاخوة، ما ديرش علينا. صراحة شي نهار غادا نقول لكم طيب ليا الفطور. راسي عيانه. لا عودت عليا. راسي بالحامض. لا عودت عليا انا. الفطور طار. دابا الدريات شكروا المرقه ديالك، قالوا لي ماما راه بابا كيطيب المرقه واعرة. المرقه بصراحة رانا بديت كنتعلم مع تازو فريس وداك الشيء. كتصايب لهم فيديوهات. كماما راها بابا كيطيب كاملة واعرة. ايوا قال لك من يجي طيبني لا كاملة. ايوا بسم الله. الله يعطيك الصحة ودير الشعبية. لا بسم الله. ها حنا الاخوان دابا الفطيره الناضيه وجدات، نديرو بلايصه الشعيبيه باش تكب لينا الاتاي. ودابا حنا شغنديرو؟ بسم الله. انا الاخوان راه كنعرفو ما نكذبش عليكم، طيب رانا zéro فيه باش ما نبقاوش. يا ودي الله يهديك جميلة، مازال في البرية الاخوان راه كنطيب صراحة، في البرية كنطيب. المهم ما عندناش الاخوان. دابا انا هو الاول اللي كنبدا، انا هو الاول اللي كنبدا. بسم الله. حيت مالف كتذوق لينا داكشي مول القاعدة. القاعدة. وشنو غنكب لك اتاي ولا بلاتي؟ لا تكبي اتاي. صباحكم مبروك اخوتي، ها حنا تصبحوا وتربحوا. ها حنا خويا الجيلي صبحنا اليوم مدير لي الفطور، طيب ديال الحسوه. بالحق راه تا هو ساعدني صراحة الله، حط لي الزليفات وخلاهم مجموعين في الصينية، ضحكني قلت له انت حط، قال لي راه فيا الجوع يلاه خصني نعاونك، راه خصني نعاونك. oui كتعاوني الاول كتعاوني، حطيتي الزليفه قدامك وقعدتي قلتي بسم الله. ضروري بسم الله. هي بصراحة نشربوا الحسوه هي الاولى وزيدوا خلاص بعالي. غادي نفطروا من حد الفطور. الطريقة ديال البيض، الطريقة فاش كطيبيها زوينة، ما كطيبوش بزاف، ما خصوش يطيب، ما خصوش يطيب بزاف، يلاه كيبدا يشد راسو وتنطفي عليه. هو البيض ما كيتعداش اكثر من 10 دقائق ولا 7 دقائق، ملي كيبدا يغلي صافي تحسب ليه 7 دقائق وصافي. الاخوان عرفتي هادي في هاد البرد، هاد الحسوه هادي مع زيت العود صراحة زيت العود والكمون ما نعاودش ليكم. وبصحتك. الله يعطيك الصحة. الاخوان انا بالصراحه راه كاين صراحة، شو دابا انا كناكل انا والشعيبيه فينا من الوليدات. يلاه الدراري يلا بسم الله. هما فيهم واحد القاعدة ولادي، شي ولادي كينوضوا كيبقاو دخلني ملي تحط الطبلة كيبقاو كيدوروا. وانا خوتي كنبغي الماكلة تكون سخونة، خليهم هما لا بغاو ياكلوها باردة ما عندي ما ندير انا. المهم حنا ناكلوا الماكلة سخونة، الماكلة هي محطوطة وهما راه باقي الوليد عاد تيبان لي كيطل. تعالى اللي جا راه قالت انا فرحه وجاي يشوف وليداتو وجاي راقب المسائل ديالو ودويرتو ووليداتو. ورحنا مجموعين اليوم ورحنا فرحانين وما قادنا فرحه، والله يفرح كل واحد يا ربي. وخويا الجلالي اليوم راه مكبر بينا وجا عندنا، جيت وفرحانين الحمد لله، الوليدات تما فرحانين اللهم لك الحمد. والمهم داز النهار زوين الحمد لله، وانا جاي وانا فرحان صراحة. كان خصني نشد واحد القيطه ملي جاي في الطريق ولكن ما شديتهاش الحمد لله. المهم هو انسان دائما يتفكر الوليدات، وبهذه المناسبة كاع اللي عنده شي وليدات يتهلا فيهم، اللي عنده شي مرا يتهلا فيها. الوقت هي هادي يعني كلشي دايز الاخوان، وهادشي اللي كاين الاخوان. خليكم معنا. بسم الله اخويا دوق. بسم الله. الوليدات راهم عندك شي دغمه يا سلام باش نقول لكم الاخوان شنو كاين. ولا بسم الله شعيبيه كطيب زعما كاينه طويجنات ناضيين. بسم الله بسم الله. كاين المعنى ولا لا؟ الله يعطيك الصحة، داكشي زوين الاخوان. دابا انا ما غنزكاش. مرحبا بك اخويا، حنا عارفينك دابا كتغدى في الزنقة ولكن فين هما الدراري؟ ها هما جايين، ها هما ما بغاوش يتصوروا اخوتي، كنخليهم على راحتهم. اللي كيبغي يتصور راه مرحبا بيه، واللي مبغاش يتصور حتى نحبسوا التصوير يجي. تبارك الله على الشعيبيه. الله يبارك فيك. راكي حالك اصاحبي، الله يعطيك الصحة. هانتوما الاخوان يا سلام. وهادي سفه دايزه الكلام، هاد السفه. لا ما عاودت هذه خطا ما كاينش. ها هي وجدنا لك السفه، المرحلة الاخيرة دابا بقات غير معلقه وكول. الله يعطيك الصحة. يا مرحبا بكم وليداتي والجيران خويا. الله يكبر بك. هذا الفوج الثاني، الفوج الثاني شحال هو هذا؟ ولا قلتي لي الاخوان الصفاز معاك فعلتها الله يعطيك الصحة، حيت الاخوان طقت بصراحة طقت ليه هو ما ضروري من الذواقه، ضروري من اللمقه. لا ماشي اللمقه، كتسمى الذواقه، حيت انا من عادتي ما كنطيب. دابا ملي مشيتي عليا انت ولا تذوق ليا البنية الصغيرة، زعما ماشي الصغيرة اللي تابعه للبنيه الكبيرة، هي اللي دابا واخا تكون ما فين كنبقى نتسايل هازه زليفتي يا ماما انا جاية انا جاية، كنقول لها كي ذوقي ليا ولا معايا القاوله، ما تيجينيش ما عرفتش الا ذقت انا سبحان الله راه تكون العيالات كاملين فيهم، يعني ما كتذوقيش راسك كما كيذوق لك واحد اخر، كتولفي شي واحد كيذوق. ضروري، حيت انت دابا كنتي مولف انت هو الذواق. لا انا كنعرفها مشهورة في الذوق، الا قالت لي راه خاصها الملحة كتجي خاصها الملحة، الا قالت لي زوينة كتجي زوينة، المهم على كل الحالتين كتجي زوينة. والخير راه في ديوركم اخوتي. بالنسبة للاخوان اسمح لي شعيبي، بالنسبة للاخوان شوف الشعيبي راه كبرت بينا ودارت لنا كريكعات، يا سلام. انا دايرة لك حتى الفطور ان شاء الله. بسم الله. حتى الفطور راني دايرة لك الطبيصيل باش تفطر به ان شاء الله بحول الله. الله يعطيك الصحة. ايوا دابا خصنا نبداو. بسم الله. بسم الله. انا ما كنخدمش غير مع خوتي. اش غنقول لكم، هذا هو الفيديو ديالنا ومرحبا بكم والخير راه في ديوركم، وحنا فرحانين ملي كنكونوا فرحانين ومجموعين، راه حنا بوعاله بدا ما كنشاركوا مع خوتنا. ومرحبا بخويا الجيران. الله يكبر بك. انا ما كندويش على الاخوان دابا. مرحبا بك.